السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اكبر سوق ديال البالي في مدينة طنجه، وبالضبط في سوق سيدي حسين. واللي قال لك باقي غادي يدي عمري. السوق اللي كتواجد فيه الماشية وايضا البالي، الحاجة ديال على برا. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساوش شي like، شي تعليق مزيون في حقنا، ونبداو على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان ديالنا تبارك الله عليكم، كنتمنى يكون كل شيء بخير وعلى خير، كاملين في صحة جيدة. سمحوا لنا بزاف الخوت غبرنا عليكم، ما واخا ما نزلنا لكم شي فيديو. اليوم ان شاء الله الفيديو ديالنا غادي نمشيو للسوق ديال سيدي حسين. جبرتوني كنتواجد دابا قدام الاخوان السوباسطه. من هنا ان شاء الله غادي تكون الانطلاقة ديالي من السوق ديال سيدي حسين. اول مرة الاخوان غادي نمشي للسوق ديال سيدي حسين. المهم خلينا نكتشفوه مجموعين، هادشي اللي كاين، خليكم معنا. الاتجاه ديالنا السوق باللي الاتجاه ديال سيدي حسين تبارك الله ما شاء الله فيه بزاف ديال البنايات، والطريق كما كتشوفوا معنا خدامه وفيها بزاف ديال الحديد الاخوان. الاتجاه هذا اللي بقى التجزئة شوية خاوية اللي هنا. صراحة بعد الاخوان جاب لي الله قريبه، ودابا تقريبا واحد 45 دقيقة وانا كنتمشى، باقي لي تقريبا واحد 21 دقيقة باش نوصلوا للسوق. صراحة الله جاب لي الله دغيا غادي نوصل. قلت السوق سيدي حسين قريب من هذاك الشيء اللي بان لي في ال Maps، ولكن صراحة الله جباده ديال الطريق. المهم الخوت دابا هنايا وصلنا station، ومن بعد وصلنا الدخلة ديال السوق. كما كتشوفوا معنا الدخلة ديال السوق كيفاش عامله. اول حاجة بدينا بها هي غادي نشوفوا المواشي او الاضحية ديال العيد الاخوان. كما كتشوفوا كاينه شي بركة هنايا. شني الاقبال اليوم الصراحة كان قليل، يعني كاين الحواله ولكن ما كاينش الشاري. كاين الناس راكم عارفين كتمشي، يعني ديك الاجواء ديال انهم يشوفوا الحاولي وصافي، فهمتي؟ قليل انه اللي زعما ما جي يشري بحال هذا السيد هذا مثلا، ربما العلم لله واش غادي يشري ولا عنده شي اسبوع ولا شي حاجة. هادشي اللي كاين. يعني حاولت نسار السوق كامل باللي الامور ميته. انتم كتشوفوا معايا الحواله ما كاينش حتى اللي سقسي فيهم الناس، يعني هي كتشوف ديك الشهوة انها تشوف الحاوله وصافي. خصوصا انك في طنجه يعني ما تحلمش انك تشري الحولي على بكري، فهمتي؟ الاغلبية ديال الناس نتوما كتعرفوهم راهم كاريين، كيشريو الحولي باقي 6 ايام 7 ايام العيد 3 ايام، هذه معروفة في مدينة طنجه. هانتوما كما كتشوفوا معايا كاينين هاد الحواله هادو مزيونين، ولكن كما كنقول لكم يعني الشاري ما كاينش، كيجي بنادم كيساوم وصافي. حاولت نسار السوق كامل ونشوف يعني واش كاين الناس كتقدى الحولي، ولكن فحالي فحال هاد الناس، يعني كما انا جيت نشوف حتى هما غير هكذاك. يعني ها انتم كتشوفوا ديك الناس كيعجبهم ياديو الطهر الحولي وراكم عارفين شحال هذا وبنادم ماشي كيتمشى، يعني باسيو. اغلبيا هنايا كيجيو على حساب السوق ديال البالي، راكم عارفين الحاجة باليه راه هي رقم واحد حنايا في المغرب، اي حاجة رخيصة راه كنتبعوها. ودابا الاخوان غادي نمشيو نشوفوا البالي. الصراحة الله انا بدي كيعجبوني هاد الاجواء ديال ان كاينين شي بياسات الصراحة الله كتلقاهم يعني سعيت تفتش عليهم ما تلقاهم حتى في شي بلاصة، كتجبرهم هنايا. واحد لاطونطه الاخوان مزيونه الصراحة الله واعرة. يعني الناس ديال ال trip، الناس اللي كتخيم، الناس اي واحد غيلقى بياسه ديالو هنايا، اي واحد كيفتش على شي بياسه غادي يلقاها. صراحة السوق كبير بزاف بزاف، واول مرة غادي نجي ولكن تفاجات صراحة الله. ها الكونه بالروايد كاينه، اللي طلبتي راه موجود. راه ما كنعمل ليه لا زوج ولا نقص لا نار، راه كنقطعو غير الكاس ديال لا اله الا الله محمد رسول الله. انتم كنا كنسمعوا 3 ايام، راه اي واحد وصل الله الله يرحم والديه بغى يعرف بالحق، بغى يعرف راه يعرف هذا. العصر حسين ولا؟ هذا هو العرف ديالكم. الناس اللي بغات تدبر على راسها الصراحة الله يجيو السوق ديال سيدي حسين، غتلقاو بياسات الهمزات واعرين الخوت، والله العظيم الا غتلقاو شي حاجة واعرة وبواحد الثمن اللي رخيص. يعني تقريبا كاين شي بياسات جدادين، كاين شي بياسات جدادين. السلام عليكم. اذا هنا اكبر سوق ديال البالي الاخوان. بانت لك صياد. الله اكبر. وواحد الصابونه تكون ديال الحفرة وعمل الدواء مده 3 ايام البواسير كتلقاو. اما الزيت ديال الحريقه القريعه تلقاو فيه، اللي بغى واحد القريعه من الزيت ديال ودابا حاليا الاخوان راه 10 ديال الصباح، 10 ديال الصباح، وانتم كتشوفوا تبارك الله شحال ديال بنادم. دابا هادو غير الناس ديال المنطقة ديال سيدي حسين. اما يعني ملي كتوصل ديك الساعة ديال 12 2 كتجبر بلاصة عامرة وكلشي كيترزق الله. الا ما حطوا به هاد الزيت ديال الحريقه واخا تكون. والصراحة الله انا ما جيتش غير صدفة هاد السوق ديال سيدي حسين، جيت كنفتش على شي بيكالا تكون مزيونه. المهم غادي نحتاجوها ان شاء الله. غادي تكون واحد المفاجاة اللي كتنتظركم الاخوان في الطريق، وشي حاجة اللي مش شحال هادو انا كنفكر فيها الاخوان. المهم ان شاء الله يكون خير باش ما نحرقوش المفاجاة. تنقادوا المسائل ديالنا. جبرتوني كنبريباري، يعني واخا غبرت عليكم بزاف mais واخا ما عملتلكمش شي فيديو، ولكن راكم عارفين هادشي هذا كيتطلب واحد شوية ديال الوقت، شوية ديال المصاريف، وملي كنشوف l'attente بحال هيدا راكم عارفين الخوت. هادي صراحة الله كنت غنساومو ولكن ما كانوش معايا فلوس. يعني تقدر طيح في شي l'attente هيدا مزيونه، شي بيكالا مزيونه، شي حاجة ديال ال trip، شي حاجة تقدر تلقاها بواحد الثمن طايح هنايا، وكتلقى انا كنقول لكم بياسات مزيونين. هنايا الاخوان جيت نتغدى عاوتاني نكمل الطريق. دابا تقريبا 12 ديال النهار ولا 12:30، وانا باقي غير في السوق ديال البالي الاخوان كنفتش هنايا بياسات الحوايج، المهم كلشي مخلط هنايا. ها انتم الناس ديال الصيف عاوتاني اللي بغات تسخر راه كريراسات فين هما مزيونين. وشو دابا ان شاء الله بغيت نهضر معاكم في فيديو داز بالزربه، كتجبر عنده كلشي مخلط، يقدر السروال مع مونينيكس مع الطنجره هانيه، المهم كلشي مخلط. الصراحة الله لو كان يتنظم هادشي، هاد السوق غادي يتنظم، راه كانت غادي تكون واعرة. بحال دابا بلاصة الحوايج يعدلوها بوحديتها، الالكترونيات بوحديتهم، كل واحد فهمتي، كل واحد يعني كل اتجاه خصو يكون بوحديته الاخوان، باش اذا بغى اللي بغى شي حاجة يمشي نيشان ليها. بحال دابا بيكالات بوحديتهم، فهمتوني الخوت. يعني دابا بحال هيدا كتبقى كتسالى، خصك تدور السوق كامل، والسوق تبارك الله راه كبير، يعني باش تسالي السوق راه خصك تقريبا واحد 2 ساعات ولا 3 ساعات باش دوز يعني كل واحد دوز لعندو، راه بزاف الخوت. كيسرق بلايص، كيسرق بلايص ازيد. هاد البلاصة هادي الاخوان برا السوق في الشارع، وعاوتاني هاد الشارع هذا طواله ديال الطريق الاخوان. واذا كنت وصلتي حتى هنايا ما تنساش يا الاخوان واحد like دعمونا، وشكرا الناس اللي كتفاعل معنا بدون مقابل، تحياتي لكم. اللي فيه القولون العصبي الاخوان، سمع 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 ديك البوقش اللي كيقول القولون العصبي راه كاين في السوق ديال سيدي حسين. الدواء ديالو غتجبرو بشي 10 دراهم. فهاد الطلعة الاخوان كوس طالع وانا تبان لي واحد بيكالا واعرة، اصدق مولاها ما كيبيعهاش، كيجيب فيها السخران هنا باش كيبيع. فهاد الطلعة راه قرابين نوصلوا ليل. حتى هذا عنده بيكالات ولكن عنده شي حاجة شوية وصافي، فهمتي؟ ماشي ديك البيكالات اللي خصني انا. هنا الاخوان عجبني واحد الشاندار، المهم ماشي بالي جديد ولكن بواحد الثمن اللي رمزي. ايوا توكلنا على الله، هادشي اللي كاين عاوتاني هو كيدير رزقو وصافي، واش فهمتو؟ يعني مكتب وصافي، يعني ما كناش معولين وكملت الطريق ديالي. هادشي اللي كاين الخوت. واحد بيكالا اخرى ولكن عاوتاني والو، ماشي من ديك النوع اللي خصني. هادي ديال الحديد الاخوان، هادو ال total ديالهم كيعدوا واحد 600 درهم 700 درهم. المهم هنا غادي نسالي الفيديو ديالنا باش ما يجيكمش شي طويل الاخوان، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.